دربي العاصمة الترجي والافريقي. والله محلاه كي كنت نعيش فيه وانا صغير، 8 سنين و7 سنين و9 سنين و10 سنين. كنت كي نخرج الحومه نلقى دربوات الافريقي ودربوات الترجي موجودين في الديار الكل. كنا احنا ولاد حومه مع بعضنا نبروا على بعضنا جمعه كاملة، جمعه كاملة نبروا بنظام. عمري لا سبيت صاحبي على خاطر الافريقي ولا عمره صاحبي سبني على خاطر الترجي، عمرها ما صارت الحاجة هذي. كنا نهار الدربي نعملوا تكويره الصباح، نشوفوا شكون اللي باش يربح، est-ce que المكشخين ولا الكلوبيستيه. القهاوي تلقاها معبيه، يحكيوا على الطرح ويحكيوا مكشخين وكلوبيستيه مع بعضهم فرد طاولة، يحلوا في الطرح ويحكيوا وانت باش تربح واحنا اقوى وانتم اقوى. هذا الكل احنا توا ماناش نعيشوا فيه، احنا توا قاعدين نعيشوا في وقت خايب. صفحات على الفيسبوك، راديوات، كلامات، تشعيل النار، فتنة كبيرة برشا ولات بيناتنا، سبين العرض بينات العباد. وين كنا وين صبحنا، وين كنا وين صبحنا. اشباه المحللين اللي ما عندهم حتى علاقة بالدرب، لا يمشيوا للاستادات، لا يقعدوا في القهاوي الشعبية، لا عندهم علاقة بالترجي، لا عندهم علاقة بالافريقي. حتى كان جاو يحلوا، حتى كان جاو يقولوا في معلومات صحاح، كل واحد لابس costume تحتها مريول الله اعلم شكون، ويبدا يدز مع هذاك ويدز مع الفلان الفلاني، وبيحث شكون باش يسب شكون. بلاتوات الرياضية والله لا قاعدة تنفع فينا في حد شيء، بالعكس قاعدة تشنج في الاعصاب، تشنج في العباد، تطلع في المال السعده. نفس الحاجة في الراديوات، كل شيء كل شيء كل شيء. حتى الصفحات الرياضية تبع الترجي، صفحات الرياضية تبع للافريقي. علاش هذا الكل بالله علاش؟ بلاصة ما نقفوا مع بعضنا ضد الصفحات الرياضية هذيا وضد البلاتوات وضد اشباه المحللين، رجعوا الكره نتاعنا كيما كان. رانا ماشيين للهاويه، هكا رانا ماشيين للهاويه.